كرامة، اي كرامة. يلا دروح، الله وياك، الله وياك، دروح. الكرم والشجاعة والقوة هي هاي ميزة العراقيين، وسؤالنا اليوم شنو أكثر عادة يتميزون بها العراقيين؟ خلينا نسأل العالم ونعرف منهم. العراق ايش قد ما يضربه ضيم. شعب طيب جدا وكريم، يعني صفة الكرم لأهل العراق وبس. غير العراقية. اهل وقفات غير عندهم. ودودين، مضيافين، خصوصا مثلا مع الاشخاص الغريبه، بيحسسوك انه انت ابن البلد. اوه هذا العراق ايه. كرم. سمر وحلوين، شومتنا طوال وغير عندنا. امينين، شجعان، عند كلمتهم، لكن العراقيين اوادم زينين. شهامه، الاصاله، الكرم. احنا دمنا محبوب، قلوبنا طيبه. كل المواقف تخليني اقول انا عراقي، الكرم والطيبه، التعاون. بكل شيء يعني هو العراقي مميز. اللهجة، العادات، الاختلاط. بشهامته، بغيرته، يعني بكل شيء العراقي هو number 1. الثقافة، الموروث، الدين، شو تريد، كل هذا تجمعت بشخص الإنسان العراقي.